امتى تظهر النتيجة النهائية لزراعة الشعر؟ وهل لازم استخدم اي علاج في مادة المينوكسيديل؟ السؤال ده مهم جدا واجابته برضه مهمة جدا، لان المراكز كتير اختلفت على النقطة دي. نقطة الخلاف ان مراكز كتير مستعجلة النتيجة عشان تبين نتائج احسن، بس احنا في بي ستار كفريق زراعة شعر بنستخدم الاساليب الصحيحة والتعليمات المظبوطة في زراعة الشعر. مادة المينوكسيديل فعلا بتحفز نمو الشعر في الفترة الأولى بعد الزراعة، ولكن أضراره كتير، سواء هنوقفه تدريجي بعد فترة لأن برضه بيعمل تساقط، أو هيفضل ماشي عليه طول عمره، وده أنا ضده تماما، لأن إحنا بنعمل إجراء زراعة شعر عشان نستغنى عن إجراء روتيني إجباري يومي مش صحيح للحفاظ على الشعر. النتيجة بتكون موجودة في أول 3 أسابيع بعد الزراعة، والشعر بيبدأ يتساقط تدريجي ويرجع الوضع زي قبل الزراعة بالظبط. الشعر بيبدأ ينبت من الشهر الرابع، متوسط الكثافة الشهر السادس، تفضل الكثافة تزيد لحد سنة من الزراعة. خلال الفترة دي بنتابع بجلسات بلازما شهرية للحفاظ على الشعر المزروع.